السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم بكل خير. تاريخ التصوير الخميس 30 رجب 1446 الموافق 30 يناير 2025 الساعة 3 عصرا. هذه رحلة ناحية وادي قنونة شرق القنفذة بمحافظة العرضيات، وهذا الوادي أحد أكبر الأودية في منطقة تهامة، طوله تقريبا 108 كيلومتر. يتميز الوادي بغزارة المياه وكثرة المزارع، وادي جميل صراحة، وراح نزودكم بالفيديوهات عن هذه الجولة إن شاء الله.